1 2 3 come on. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم الدكتور مصطفى الحسيني. اليوم موضوعنا هو فشي حلو جميل، وعدتكم عن فيديوهات قادمة. اليوم 23/2/2021، الساعة 10:38 مساء يوم الثلاثاء. عندي تاريخ الطب. هو تاريخ الطب يقول لك تتميز جميع المجتمعات البشرية بأن لديها معتقدات طبية، تمام؟ تقدم تفسيرات لظواهر مثل الولادة والموت والمرض. يعني وعلى مر التاريخ ظل المرض يعزي إلى أسباب متعلقة بالسحر والشياطين وتأثير النجوم وإرادة الآلهة. تاريخ الطب كانوا يعتمدون هم على شنو؟ على يعني أكو ظواهر تحدث ويكونون مثل الولادة، الموت والمرض، تمام؟ على مر التاريخ وظل المرض يعزى إلى أسباب. يعني يكون الأسباب شنية؟ مثلا يقولون السحر أو الشياطين أو تأثير النجوم أو إرادة الآلهة، لأنهم كانوا كفرة. يعني هذا على مرور التاريخ، ولا تزال هذه الأفكار تحتفظ بجزء من تأثيرها. يعني حد الآن أكو هيج تأثير عليه، أي جهل نقدر نقول، وربما ولا تزال تستخدم الرقية وقصد المزارات في بعض الأماكن، تمام؟ رغم أن رواج الطب العلمي على مدار الألف عام الماضية غير أو حل محل التصوف. يعني قبل 1000 عام من هسه الطب العلمي قبل 1000 سنة يعني حل محل التصوف. يعني أي السحر، الشياطين، تأثير النجوم، إرادة الآلهة. هسه يجينا على التاريخ، وهو التاريخ يعني أكيد الحضارات الرئيسية هي حضارة المصريين وحضارة البابليين أي العراقيين. وكان لدى المصريين القدماء نظام طبي على درجة عالية من التقدم، في حينها أثر في العلوم الطبية اللاحقة. يعني هو المؤثر الرئيسي على مجال الطب هم المصريين القدماء. وابتكر كل من المصريين والبابليين مفاهيم التشخيص والتكهن والفحص السريري، تمام؟ يعني هاي الحضاراتنا العربية، إنه مو عربيات، يعني نقدر نقول عربية، يعني احنا نحكي على هسه. ولا يزال الأطباء إلى يومنا هذا ملتزمين بقسم أبقراط الطبي الذي كتب في اليونان في القرن الخامس قبل الميلاد، في القرون الوسطى. تحسنت الممارسات الجراحية الموروثة عن أساتذتهم القدامى. يعني تحسنت، توارثوا المهارة، يعني شلون ملكي، يعني واحد يعلم الله من الآباء إلى الأبناء. ثم نظمت وفق منهجية وضعها روجرز في كتابه ممارسة الجراحة. من هو هذا العالم أو المبتكر أو الكاتب؟ هو روجرز. وفي أثناء عصر النهضة تحسن فهم علم التشريح، وكان لاختراع المجهر أثناء عصر النهضة، إن العصور الحجرية والعصور يعني فهم علم التشريح، تحسن فهم علم التشريح لاختراع المجهر. يعني بعصر النهضة اخترعنا المجهر. الفضل في تبلور نظرية جرثومية المرض فيما بعد. وكانت لهذه التطورات إلى جانب تطورات الكيميائية وعلم الوراثة وتكنولوجيا المختبرات مثل الأشعة السينية. يعني أهم شيء بالطب هي الأشعة السينية. الفضل في نشأة الأشعة السينية هي الفضل في نشأة الطب الحديث. أما نجي على الحضارة المصرية. أنتجت الحضارة المصرية علما طبيا غريزا ومتنوعا ومثمرا. يصف المؤرخ اليوناني، هم اليونانيين كل زينين بالطب، هيرودوت المصريين بأنهم الأصح في العالم
بالإضافة إلى الليبيين. ليش؟ وذلك بسبب المناخ الجاف والنظام الصحي العام لديهم. ويضيف هيرودوت إن ممارسة الطب كانت متخصصة لدرجة أن كل طبيب مسؤول عن علاج مرض واحد لا أكثر. ومع أن الطب المصري كان يتعامل مع خوارق الطبيعة، يعني شوف الطب يعني الحضارات، ألا إنه في النهاية طور ممارسة عملية في مجالات التشريح والصحة العامة والتشخيص السريري. أما بردية إدوين سميث تعود بعض المعلومات الطبية في بردية إدوين سميث إلى زمن قديم 3000 قبل الميلاد. وأقدم عملية جراحية وصلتنا أخبارها كانت في 2750 قبل الميلاد تقريبا. يعتقد أحيانا أن الفضل في تأسيس الطب المصري القديم يعود إلى أمح حوتب من الأسرة الثالثة، تمام؟ وإنه المؤلف الحقيقي لبردية إدوين سميث التي فصلت العلاج والأمراض والملاحظات التشريحية. وتعتبر هذه البردية التي كتبت في 1600 قبل الميلاد نسخة من كتب متعددة أقدم منها، يعني نقدر نقول قبل 1600 قبل الميلاد، لأنه هذا الكتاب كتب مأخوذ من نسخ متعددة أقدم منها، يعني تجمع قبل قرون أكو بعض المعلومات البي. فهي عبارة عن كتاب تعليمي عن الجراحة، وتتميز بخلوها تقريبا من المعتقدات السحرية، أي خلصنا من التصوف، يعني السحر والشعوذة والرقية، ووصفها لأدق تفاصيل الفحص السريري والتشخيص والعلاج والتوقع الطبي للعديد من الأمراض. تمام؟ هسه عندنا تعالج برديات الكاهون لطب النساء والولادة. هسه النساء والولادة شكاوى الأمراض النسائية بما في ذلك مشاكل الحمل، فهي عبارة عن 43 حالة بتفاصيل التشخيص. تمام؟ والشفاء بعضهن كان شفاؤهن جزئيا، يعني شوف العلم، شوف التاريخ. وتعتبر أقدم مخطوطة طبية موجودة الآن، حيث تعود مخطوطة طبية يعني رسميا، حيث تعود إلى 1800 قبل الميلاد. أقدم طبيب معروف لدينا هو حسي رع، كبير الأطباء وأطباء الأسنان عند الملك زوسر في القرن 27 قبل الميلاد. أما مجموعة أبوقراط هي مجموعة تبلغ نحو 70 من الأعمال الطبية الأولى والتي كتبت منذ اليونان القديمة، وترتبط ارتباطا وثيقا بالطبيب اليوناني القديم أبوقراط وتعاليمه في مجال الطب. أبوقراط هو عالم يوناني في تاريخ الطب، أعتقد كاتب، هسه هم نشوف. أما الطب ما قبل التاريخ، على الرغم من أنه ليس هناك أي سجل لتحديد متى كانت النباتات الأولى المستخدمة لأغراض طبية أي أعشاب طبية، استخدمت النباتات كشفاء وكلاء فضلا عن النوادي والتربة القديمة على مر الزمن، من خلال مضاهاة سلوك الحيوانات. قاعدة المعارف الطبية المتقدمة ويتم تمريرها بين الأجيال كالثقافة القبلية متخصصة محددة الطبقات. الشامان والصيدلاني قام بدور المعالج. الشامان معروف يعني حاليا. طب المعروفة الأولى يعود إلى طب المعروفة الأولى، يعني نوع من أنواع الطب، إلى حوالي 7000 قبل الميلاد في بلوشتان التي تستخدم فيها أطباء الأسنان العصر الحجري الحديث، مقلوب فلينت التدريبات وأوتار. فلينت يعني تخص الأسنان، يعني احنا طبعا يعني وكل طب. أول عملية معروفة التريبانج
أجرى أول عملية بالعالم على مر العصور، أول عملية معروفة هي تريبانيج. أجرت حوالي 5000 قبل الميلاد في إنستيشيم فرنسي، في فرنسا. أقرب الجراحة المعروفة بتر الأطراف، وأجريت حوالي 4900 قبل الميلاد في بوثيرس بولانكورت، هم فرنسي. يعني أول عمليتين هن التريبانيج وقص بتر الأطراف في بوثيرس بولانكورت. أما أوائل الحضارات اللي قبل شوية هم حكينا عليها هي مصر القديمة. طور تقليد طبية الكبيرة والمتنوعة ومثمرة، ووصف هيرودوت المصريين كأصح من جميع الرجال، إلى جانب الليبيين بسبب المناخ الجاف ونظام الصحة العامة الملحوظة التي يمتلكها. ووفقا له ممارسة الطب حتى المتخصصة فيما بينها، إن كل طبيب هو شافي لمرض واحد، على الرغم أن الطب المصري إلى حد جيد التعامل مع خوارق الطبيعة، ووضعت في نهاية المطاف استخدام عملي في ميادين التشريح والصحة العامة والتشخيص السريع، هم والبابليين طبعا. بس بعد ربما تاريخ المعلومات الطبية في بردية سميث إدوين إلى وقت أقرب 3000 قبل الميلاد. أمنحوتب في السلالة الثالثة دائما في بعض الأحيان مع مؤسس الطب المصري القديم، ويجري المؤلف الأصلي من روق البردي إدوين سميث يفصل علاجات وأمراض الملاحظات التشريحية. يعتبر ورق البردي إدوين سميث على نسخة من عدة في وقت سابق يعمل، وكتب جيم 1600 قبل الميلاد. هو كاتب قديم في الجراحة تماما تقريبا خالي من التفكير الصحي، ويصف بالتفصيل رائعة الفحص والتشخيص والعلاج وتشخيص الأمراض. هذا كله إعادي. كما كان ورق البردي المهم أمراض النساء، يعالج مشاكل النساء ورق البردي، هذا مهم، بما في ذلك المشاكل المتعلقة بالحمل، الحالات 34 تفاصيل. أما إجينا على حضارة ثانية مختلفة، وهي حضارة بابل. أقدمت النصوص البابلية في تاريخ، ما عندهم شيء رسمي، أقدمت النصوص البابلية في تاريخ الطب تعود إلى الفترة البابلية القديمة في النصف الأول من الألفية الثانية قبل الميلاد. النص البابلي الطبي الأكثر شمولاً على أي حال الدليل التشخيصي أو كبير الباحثين أساجيل كين أبلا من بوريسيبا خلال عهد الملك البابلي آدات رابطة دينا من 1069 إلى 1046 قبل الميلاد. التوقيع الطبي البابلي، يعني هذا بس دلائل، ما عندهم فشي حقيقي. التوقيع الطبي البابلي ويظهر نيرغال آلهة الوباء وعصاح. هذا مهم. التوقيع الطبي البابلي يظهر نيرغال آلهة الوباء وعصاح جنبا إلى جنب مع المصريين والبابليين. أتقنوا ممارسة المصريين والبابليين أتقنوا ممارسة التشخيص والتكهن والفحص البدني والنتائج. بالإضافة إلى ذلك عرفوا الدليل التشخيصي، طرق العلاج والسبب. النص يحتوي على قائمة من الأعراض الطبية وملاحظات تجريبية مفصلة، غالبا جنبا إلى جنب مع القواعد المنطقية المستخدمة في الجمع بين الأغراض. تمام. دليل التشخيص يستند إلى مجموعة منطقية من البديهيات والافتراضيات، بما في ذلك الرأي الحديث من خلال الفحص والتفتيش من أعراض المريض. إنه من الممكن تحديد المرض للمريض وقضيتها ومستقبل المرض وفرص الشفاء للمريض. الأعراض والأمراض للمريض عولجت من خلال وسائل علاجية مثل الضمادات والأعشاب والكريمات. وكان هناك القليل من التنمية بعد حقبة القرون الوسطى. أخذت الأطروحات الأوروبية الرئيسية في طب 200 سنة للوصول إلى الشرق الأوسط.
وكان هناك القليل من التنمية. بعد حقبة القرون الوسطى أخذت الأطروحات الأوروبية الرئيسية في الطب 200 سنة للوصول إلى الشرق الأوسط. وانت تخيل يعني ايش قد الحضارات، يعني الحضارة البابلية والمصرية، أي المصرية بالأكثر، ايش قد يعني أذكياء، حيث الحكام المحليين قد استشارت الأطباء الغربية للحصول على أحدث العلاجات. الأعمال الطبية في العربية والتركية والفارسية في وقت متأخر 1800 تستند إلى الطب الإسلامي في العصور الوسطى. وهسه نتوقف هسه ربع ساعة أو نكمل وراها نقتص لكم أو نعطيكم إياه كامل. أما في الهند كتاب أثر في فيدا، نص مقدس باللغة الهندوسية التي يرجع تاريخها إلى أوائل العصر الحديدي. الهند هم عندها جزء من تاريخ الطب. كتاب أثر في فيدا التي يرجع تاريخها إلى أوائل العصر الحديدي، تعتبر المصدر الطبي الأقدم، كما ستتضمن في وصفات الأعشاب أمراض مختلفة. استخدام الأعشاب لعلاج الأمراض في وقت لاحق شكل جزء كبير من يورفيدا، ما أعرف شنو هاي، بس يعني وصفات طبية من اليورفيدا. هذا كتاب هندي بالعصور الحديدية. يورفيدا ويعني معرفة كاملة. يورفيدا، شوف هذا التعريف مالهم، خلينا نقول معرفة كاملة لإطالة مدى الحياة. هو نظام طبي آخر في الهند. شنو من أشهر النصوص ينتمي كلاهما إلى مدارس السشروتا والتشاركا، أقرب الإيروفيدا. بنيت على تجميع علاج بالأعشاب وعلم وصف الأمراض، ودراستها تعود إلى حوالي 600 قبل الميلاد فصاعدا، من بينهم طوائف بوذا وغيرها. ووفقا خلاصة شاركا تلغي وجود الصحة تلغيه، يعني ماكو صحة والمرض، وأن يكون الجهد البشري هو الذي يطيل الحياة. يعني الجهد البشري هو يطيل الحياة. هاي خلاصة تشاركا، مو الإيروفيدا، هذا الثاني هو الذي يطيل الحياة. خلاصة السشروتا تعرف الغرض من الأدوية، يعني الغرض من الأدوية لعلاج الأمراض والوقاية الصحية وإطالة أمد الحياة. كل هذه الخلاصات القديمة تتضمن تفاصيل الفحص والتشخيص والعلاج ونتيجة المرض لأمراض عديدة. من الملاحظ تصف الإجراءات الجراحية المختلفة بما في ذلك، شوف الهند: تجميل الأنف، إصلاح صماخ الأذن، صماخ ما أعرف وين صماخ بس بالأذن، وإزالة الحصى، كاتراكت والختان وغيرها من العمليات الجراحية. المدهش في السشروتا الميل إلى التصنيف العلمي يتكون من 184 فصلا و1120 حالة مرضية بما في ذلك الإصابات والأمراض المتصلة بالشيخوخة والأمراض العقلية. أن تصف 125 أداة جراحية، هذول الهنود. الإصابات والأمراض المتصلة، الجراحات الأنفية والأذن وما أدري شنو، أن تصف 125 أداة جراحية، 300 عملية جراحية. تصنف وتصنيف الجراحة ل8 أنواع. يذكر الإيروفيدا الكلاسيكية 8 فروع للطب الداخلي بما في ذلك بنية العين والأذن والأنف والحنجرة، وأمراض الطب الأطفال والولادة والنسائية، هذول الهنود ما شاء الله، والطب النفسي والعقلي، وعلاج التسمم واللدغات، وعلم إعادة الشباب، الخصوبة والجنس. وإلى جانب هذه ومن المفروض على الطالب من معرفة 10 فنون التي لا غنى عنها في إعداد وتطبيق من الأدوية والتقطير، ومهارات الطبخ والجراحة والبستنة والتعدين وتصنيع السكر والصيدلة وتحليل وفصل المعادن والفلزات وإعداد القلويات.
الطول العادي لتدريب الطلاب على ما يبدو 7 سنوات، ولكن الطبيب يقوم بمواصلة التعلم. هذا من قبل العصور، يعني بالعصر الحديدي يتطلب الطب 7 سنوات عند الهنود. يعني هم هناك ما ذاكرين، اما هنا عند الهنود 7 سنوات. يعني هسه احنا 5 سنوات و6 سنوات نقول هواي، اما هذا تاريخ الطب. اما كشكل بديل الطب في الهند، الطب اليوناني. الطب بالهند، الطب اليوناني. هم الطب اليوناني هم الوصلوا بالاحرى، هم جمعوا البابليين والمصريين سووا الكتاب. حتى تاريخ المصريين وتاريخ البابليين هم اليونانيين. كشكل بديل للطب في الهند، يعني الجراحات والاكتشافات، هو الطب اليوناني. كان له جذور ورعاية ملكية خلال العصور الوسطى، خلال فترات السلطنة المغولية الهندية، يعني احتلال المغول للهند يعني آسيا، قريبة جدا من مبادئ يوروفيدا، يعني قريبة من شغلات يوروفيدا. كليهما يستند إلى نظرية وجود العناصر أي الفلزات، المعادن، الصيدلة، تصنيع السكر، هذين كلهن يعتمدون عليهن. وفقا وجود العناصر فإنها تعتبر النار والماء والأرض والهواء في جسم الإنسان، يعني كلهن تعتمد عليهن. ووفقا أتباع لهذا الطب، هذه العناصر موجودة في مختلف السوائل، واختلال الاتزان يؤدي إلى اختلال الصحة ويؤدي إلى المرض. صح هسه هنا بالعلم الحديث يعني الاتزان، توازن، مثلا بوتاسيوم، كالسيوم، هذا والصوديوم. يعني في القرن الثامن عشر الميلادي ظلت الحكمة الطبية السنكريتية ما زالت تمارس. الحكام المسلمين السجين على المسلمين، الله أكبر، شيدوا من المستشفيات في عام 1595 في حيدر أباد. شوف من الهند في حيدر أباد في دلهي 1719، وقاموا بالعديد من التعليقات على النصوص القديمة. راح نجي هسه على بلد جديد هو الصين. خلصنا من الهند، خلصنا من البابليين، خلصنا من المصريين القدماء، اجينا الصين جمعت كثير من الطب الشعبي، معظمها مبنية على تجاربهم وملاحظاتهم قام بها أطباء طاويون، وهي بالتالي بحثهم عن نقاط الانسجام البشري، هم لحد الآن يسووها يعني بالحيوانات كل شيء. المهم مع الكون أهم مرجع طبي مؤسس للطب الصيني التقليدي. يعود تاريخ تأليفهم ما بين القرن الخامس إلى الثالث قبل الميلادي، يعني جديد يعتبر بالنسبة للطب، لاكتشاف الطب، لتاريخ الطب. واسم المرجع هونغادي نيجنيج، ومعناه المخطوط المقدس الخاص للإمبراطور الأصفر في الصين في القرن الثاني بعد الميلاد، خلال عهد أسرة هان قام شانغ شونغ جين بكتابة مرجع عن إصابات الثلج تشير إلى المرجع المذكور للإمبراطور الأصفر. من مقاطعة جيان مواد الطب الشعبي فطر وغشاء سلحفات وجنسنغ وأفاعي مجففة. شوف فصخين. الطبيب هوانغ مي من عهد أسرة جين، والمتبني للأبر الصينية وأساليب حرق عشبة الشيح أيضا يقتبس من المرجع القديم في عهد أسرة تانك، يعني هذول هم يعني الأمراء مالتهم. أضيف إلى المرجع القديم وتمت مراجعته، وأصبحت التعاليم الحالية المعروفة للطب الصيني هذا الأسلوب الطبي الذي يشتمل العلاج بالأبر والأعشاب والتدليك. تمت ممارسته لآلاف السنين. في القرن ال18 عهد أسرة تشينك انتشرت الكتب الشعبية والموسوعات الاصطبابية، ورغم وجود البعثات الأوروبية إلى أن الأطباء الصينيون أهملوها في القرن ال19. دخل الطب الغربي يعني أي الأجنبي أي أوروبا عن طريق الحملات التبشيرية
هسه وصلنا على البيزنطينيين وهذول الناس يعني هم عندهم علم. التبشيرية المسيحية، ولقد تأسست كلية الطب بهونغ كونغ بواسطة جمعية مسيحية إنجليزية، وتخرج منها سون يات سين، وهو من قادة الثورة الصينية لعام 1911. وبسبب التقاليد الصينية بعدم الاختلاط، التقاليد الصينية ما يختلطون مع الناس، بعدم الاختلاط، قام المسيحيون أيضا بإرسال طبيبات أجنبيات لتأسيس كلية الطب النسائي باسم كلية هاكت سنة 1902 في كوانزو. اجينا على اليونان والإمبراطورية اليونانية، أي هم أهل الطب. أهل الطب يعني تجميع الطب. يقول هوميروس في الإلياذة إن أبناء أسكيليوبوس قاموا بتضميد الجرحى، ووصف التضميد كان هذا في 800 قبل الميلاد. وبمرور الوقت أضحى إسكيلوبوس آلهة الشفاء عند الإغريق. هي العودة، العصا، آلهة الشفاء، العودة على مود الحية. المهم الحية اللي اكتشفها وقتلها أثناء العصا فماتت، وجت حية ثانية كانت شايلة نبتة انطتها فأحيت الحية، واكتشف هاي النبتة فقام يحيي الموتى. استغفر الله. معبد كوس الاستشفاء. هناك معابد خاصة بآلهة الشفاء والعياذ بالله، اعتبرت كمراكز للاستشفاء، حيث يدخل الراقد إلى حالة من التخدير باستعمال أعشاب مخدرة. وفي معبد من هذه في أبيداروس اليونانية، شوف اليونانيين كلهم، وجدت قطع من الرخام تصف الخدمات الصحية المقدمة ل70 مريض، وهذه تعود تاريخها 350 قبل الميلاد، وتصف عملية إخراج الجسم الغريب وعلاج خراجات بطنية. الكاميون من كرتون، الكاميون جراحات وعلاج خراجات بطنية. الكاميون من كروتون في ما بين 500 و 450 قبل الميلاد. كتب عن الطب واقترح وجود قنوات تصل بين المخ والحواس، مكتشفين والحواس، وقد تشرح أحدها العصب البصري بعد التشريح. أبو قراط هذا عالمهم اللي غريناكم هربي قبل يعني بالقراءة. أبو قراط برج طبي شامخ في الطب، هو أبو قراط من كوس 460 إلى 370 قبل الميلاد. يعتبر يعتبر أبو الطب الحديث. النصوص الأبوقراطية التي هي 70 مجموعة هي من أبرز المراجع الإغريقية، أي البيزنطينيين الإغريقية الطبية الخاصة به وبطلبته. من المهم أن نذكر أنه ابتكر نظام اليمين الطبي قسم أبو قراط. هذا أبو قراط يعني عبقري. الباقي ليومنا هذا تمكن أبو قراط وطلبته من وصف عدة حالات وعلل طبية. أول وصف لتضخم الأصابع وتشخيصات هامة في مرض الرئة المزمن وسرطان الرئة، مرض القلب الزراقي. لهذا يصفون الأصابع المتضخمة بأصابع أبو قراط. أيضا وصف سحنة أبو قراط للمرضى المشرفين على الموت. بدأ بتقسيم المراحل المرضية للمزمن والحاد والوباء والمتوطن والتدهور والانتكاس والأزمة والانتياب والقمة والنقاهة. أيضا شوف هذا أبو قراط بعد. أيضا لو وصف دقيق للخراجات الرئوية وكان مميزا في أمراض الرئة والتدهور والانتكاس والأزمة والانتياب في أمراض الرئة والجراحة الصدرية والنقاهة. أيضا لو وصف دقيق للخراجات الرئوية وكان مميزا في أمراض الرئة والجراحة الصدرية. هذا أبو قراط الجراحة الصدرية. هناك تقنيات ونظريات ما زال الطب يدين لها في الطب التكميلي والبيئي
كأخذ تاريخ الطبي الكامل والعوامل البيئية كالمأكولات التي أخذها المريض والأشياء التي تعرض لها علاقة بمرضه. هيرو، فيلوس وإستراتوس، طبيبان عظيمان من علماء الإسكندرية. ما أعرف الإسكندرية يقصدون به مصر لو غيرها ما أعرف. وضعا أسس الدراسة، هذول هم عباقرة. هيرو فيلوس وإستراتوس، طبيبان عظيمان من علماء الإسكندرية. وضعا أسس الدراسة العلمية للتشريح والفسلجة. فيلوس من خلقيدون، وأبراستراتوس من كيوس خلقيدون شو اسمها، وإيراستاروس من كيوس، إسيستراتوس من كيوس. جراحين آخرين من فريق الإسكندرية لهم الفضل في الإرقاء وإزالة حصى المجاري شوف هذول علماء الإسكندرية، هيرو، فيليوس وإستراتوس، هم لهم فضل، علماء من الإسكندرية، جراحين. وعندك هيرو فيليوس من خلقيدون، وأبرا استراتوس من كيوس، هم لهم الفضل في الإرقاء وإزالة الحصى المجاري البولية والبواسير وعمليات العين والعمليات التجميلية ومعالجة الخلع والكسور. وصلنا للعظام. وثقب القصبة الهوائية للتنفس، واستعمل عشبة الماندريك كمخدر. عشبة الماندريك إذا تريد تخدر نفسك، عشبة الماندريك استعملها كمخدر هذول العالمين. ورباط الفك من أفكار الطبيب هاركليس. بعض ما نعرفه أتى بفضل سيلزوس وجالينوس من باركاموم، هيدروفيليوس من خلقيدون، والذي عمل كمعيد في كلية الإسكندرية، يعني أي مدرس كمعيد مدرس. الطبية حدد موقع الذكاء في الدماغ. هذا مهم يفيد هاي الناس. هيدروفيليوس عمل كمعيد في كلية الإسكندرية الطبية، حدد موقع الذكاء في الدماغ، وربط الجهاز العصبي للحركة والحواس، وميز بين الأوردة والشرايين. عبقري. وبحث هو مع زميله أرستراتوس من كيوس، هذول عباقرة، عن دور الأوردة والأعصاب، وتتبعوا مساراتهم. دور الأوردة والأعصاب وتتبعوا مساراتهم. بينما يقول استراتوس في الفسلجة إن الهواء يدخل ثم يخرج من الرئتين إلى القلب، ثم يتحول إلى روح فعالة تتوزع بواسطة الشرايين، وبعض هذه الروح تدخل المخ ثم تتحول إلى روح متحركة تتوزع عبر الأعصاب. وصلنا جالينوس اليوناني كان واحدا من أعظم الأطباء في العالم القديم. كان يدرس ويسافر في بلاد روما القديمة، شرح الحيوانات ليتعلم عن الأجسام، وأقام جراحات صعبة طبية بضمنها جراحة المخ. جالينوس أبو المخ، بضمنها جراحة المخ والعين التي لم يجرؤ على القيام بها ل2000 عام. لكن جالينوس كان ماهرا لهذه الدرجة. في كتابه فنون الطبوصف الاضطرابات العقلية بسبب وجود خلط في سوائل الجسم أفكاره، وكتبه سيطرة لغاية العصور الوسطى، وكتبه سيطرت لغاية العصور الوسطى. لكن ما يعاب إنه لم يشرح إنسانا قط. هذا حرامات. يعني عمل مخ وبابا
مخ وأعصاب. كان جراحة المخ والعين. لا شرح وافتهم، يعني أجرى شخص، أما لكن ما يعد إنه لم يشرح إنسان من قبل. أما عندنا الرومانيين، المساهمات الرومانية هذول كلهم يعني رومانيين، هذول تقريبا 4 إلى 5 علماء ابتكروا لا هذول مو رومانيين، عفوا الإسكندرية وهذا روماني. المساهمات الرومانية عدل الرومان ابتكروا عدة أدوات جراحية، من ضمنها التي تخص النساء، بالإضافة إلى استعمال المشارط والكاويات والملاقط والخيوط الجراحية. هذول الرومان قلت لكم عباقرة، هم جمعوا الطب يعني، والخيوط الجراحية والمقصات الجراحية والأنابيب المطاطية والموسعات، وقاموا بجراحات الساد، إزالة العدسة التي تسبب التعتيم. طبيب الجيش الروماني ديسقوريدوس 40 إلى 90 قبل الميلاد، كان صيدلانيا ونباتيا إغريقيا. ذكر في كتابه المواد الطبية 600 عشبة علاجية، وظل هذا الكتاب 1500 عام كمرجع دوائي. عارض الرومان في فترة من الفترات التطبب عند الأطباء الإغريق، لكن الوضع استمر باستخدام الأطباء الأجانب. يعني ما اعتمدوا عليه، بس هو عالم. عندنا طب القرون الوسطى، هو طب البيزنطيين، يعني هذول كله بوق. الطب عند البيزنطيين تتمثل بالفترة من 400 إلى 1453، وتأثرت بمن سبقه. ما قلت لكم تأثرت بمن سبقه، وقدمت هي والحضارة الإسلامية ممهدات النهضة. ليش جبتوا الإسلام معه؟ ممهدات الإسلامية يعني وياكم النهضة العلمية الغربية. كتب بول من إيجينيا الكتب الطبية السبعة في القرن السابع، وعاش كمرجع ل800 عام. القسطنطينية كانت أهم مركز طبي علمي خدمتها جغرافيا. القسطنطينية أي هي في وقتنا هذا هي أعتقد اسطنبول تركيا. طب الحضارة الإسلامية، وصلنا على الإسلام. تشريح العين لأول مرة في التاريخ، شوف لحين بن أسحق في القرن التاسع الميلادي، أول تشريح للعين. اختراع لأدوات جراحية لأول مرة في التاريخ من طرف الزهراوي في القرن ال11 الميلادي. بعد الحضارة الإسلامية بلغت المرتبة الأولى طبيا بمساهمة أطباؤها في التشريح والعينيات والصيدلة والعقاقير والفسلجة والجراحة، وقد تأثروا بمن سبقه. يعني هم عندهم البابليين، أما الإسلاميين يختلفون عن البابليين وعن المصريين القدماء طبعا. من الهنود، وقد تأثروا بمن سبقهم من الهنود والإغريق والرومان والبيزنطيين، وطوروا وأضافوا جالينوس وأبوقراط كان أهم من تأثروا بهم. جالينوس وأبوقراط، أبوقراط جامع كل شيء. أبوقراط هو الحديث، طب الحديث أبوقراط، وجالينوس يعني كلهم من تأثروا بهم. فترجم 129 كتاب لجالينوس للعربية بواسطة النسطوري حنين بن أسحق ومساعديه. وبينما كانت أوروبا في عصورها المظلمة، يعني أوروبا ماكو أصلا، فلقد توسع الإسلام في غرب آسيا ومرت بفترتها الذهبية. وأشهر أطباءه الرأسي وابن سينا، كتبا أكثر من 40 مؤلف عن الصحة والطب. وأكون هسه ختمت وياكم تاريخ الطب. تاريخ الطب هو تاريخ جميل، وأتمنى أن وافيتكم بكل المعلومات. وياكم كان دكتور مصطفى الحسيني في جامعة القاهرة، طب القصر العيني، مرحلة أولى.
وتم قبولي به. يعني هو فشي ما يستوجب، بس تاريخ مهم يعني انا احتفل به اصلا. 20/2/2001 عفوا 20/12/2020 الساعة 4:53. هاي الساعة ما يحتاج، بس يعني هذا يعني جميل، فشي جميل. وشكرا لكم ومشاهدتكم على تاريخ الطب العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.